هذه الحلقة برعاية ويسبر. السلام عليكم. كريستيانو رونالدو ورقم قياسي تاريخي جديد، والبرازيل تتحدى وتتوعد الجميع، وكوريا الجنوبية صمود من حديد، وسويسرا تجعلنا نتساءل أليست الجزائر أحق؟ وهذا هو أجمل هدف في كأس العالم حتى الآن، وهذا هو أعلى حضور جماهيري في تاريخ دور المجموعات لكأس العالم. طيب قبل أي شيء يا أحباب، الكل بيسألني يا محمد من تتوقع سيتوج بطلا لكأس العالم؟ أنا برأيي الشخصي الكلام عن البطل الآن مبكر جدا. إذا بدنا كلام العقل والمنطق والتحليل، أي شيء تسمعه الآن هو مجرد توقعات وليس تحليل واقعي. لا يمكن الجزم بأي شيء. في البداية لازم نعرف مستوى كل المنتخبات ال 32 وندرسها. ما قبل البطولة شيء، وبس ندخل البطولة شيء آخر تماما. ولكم في الأرجنتين وألمانيا خير مثال. أي حد بيقطع الآن بالبطل فهو محض توقع وصدفة لو حصل. تذكروا هاي المعلومة جيدا، البطل يكبر في أثناء البطولة، وشيئا فشيئا تبدأ تتضح معالمه، وممكن يظهر، وأقول ممكن، من بعد دور ال 16. المنتخب الفرنسي في كأس العالم 2018 قدم دور مجموعات متوسط جدا، ولكنه انفجر أمام الأرجنتين في دور ال 16، فقلت فرنسا مرشحة جدا للقب. خلعت قناع وارتدت آخر مخيف، ومع ذلك أنا لا أرى بطل جديد سيتوج لأول مرة غير المنتخبات الثمانية التي سبق لها التتويج باللقب. هولندا الوحيدة اللي ممكن أضيفها لقائمة المرشحين من غير الأبطال، بس القطع والجزم بالبطل من الآن هو لعبة حظ مش أكثر. مع انقضاء الجولة الأولى للمجموعات الثمانية، الواضح لنا حتى الآن إنه إنجلترا وفرنسا وإسبانيا والبرازيل مقنعين جدا. هذا الرباعي أفضل من غيرهم، من بعدهم تأتي هولندا والبرتغال. هاي هي المعطيات المتوفرة لنا حتى الآن بعد الجولة الأولى، ولسه باقي جولتين قبل الدخول في الأدوار الإقصائية. طيب أنا بس للعلم للي ما بيعرف، ترى بصور لقطات من الملاعب بيعجزوا عنها المخرجين. عز ورجيهم هاي اللقطة اللي أخذناها امبارح في مباراة البرازيل وصربيا. اجمل هدف في البطوله حتى الان مصيود بجوده السلو موشن. يعني تخيل كميه المتعه اللي بتفوتك لانك مش متابع معي من خلال يومياتي في حساباتي الشخصيه. الامر راجع لك. وبعدين انتم شايفين كم باقي لنا لنوصل ال 6 مليون؟ بتشاهد وبتنبسط ومش مشترك. اوكي عرفت جوك. بس لما يفوتك اشعار حلقه فيها كلام عن فريقك المفضل، بتصير تسال اصحابك ها محمد عدنان نزل حلقه جديده، وكل راس مالها تفعل الجرس على كل الاشعارات، والحلقات بتيجي لعندك على تليفونك اول ما تنزل. اني لك من الناصحين. بس طيب رونالدو يقود المنتخب البرتغالي لانتصار صعب على المنتخب الغاني في المجموعه الثامنه 3-2. لولا ستر الله عز وجل لانتهت المباراة بالتعادل، وذلك بعد خطأ قاتل لا يغتفر من حارس المرمى البرتغالي ديوغو كوستا في نهاية المباراة. مهاجم غانا إيناكي ويليامز تزحلق، ومع ذلك كاد أن يسجلها لولا تدخل المدافع البرتغالي روبن دياش لينقذ الموقف. لو هذا الهدف تسجل لكنا شهدنا هدف تاريخي في كأس العالم، وراح يكون في مكتبة أفظع الأخطاء في تاريخ بطولات كأس العالم. البرتغال لم تكن مقنعة بالعموم، ولكنها حققت الأهم في هكذا نوع من المباريات. اضرب وهرب وحط النقاط الثلاث في الجيب. الهجوم البرتغالي ظهر بوجهين مختلفين، شاحب في الشوط الأول، خجلان مستحيل لونه أصفر على عشبي لا يؤذي، مع إنه رونالدو إجته فرصة خطيرة في الدقيقة العاشرة يلام على إضاعتها. أما الوجه الثاني في الشوط الثاني فكان مكشر وعصبي وبخوف. المشكلة إنه الدفاع اللي كان كويس بالشوط الأول وقع بأخطاء ساذجة وكارثية في الشوط الثاني، وذات الأمر بالنسبة للمنتخب الغاني. دفاعه الضعيف أهدى البرتغال 3 أهداف من العدم، مع العلم إنه أنا شخصيا لم أجد السبب الكافي لاحتساب ركلة الجزاء لصالح الدون، بس في النهاية الدون سجل هدف التقدم، وسجل اسمه بأحرف من ذهب في تاريخ كرة القدم ليكون رونالدو بهذا الهدف هو أول لاعب في تاريخ البشرية منذ خلق الله سيدنا آدم عليه السلام قبل 33,000 عام يسجل في 5 نسخ متتالية لبطولة كأس العالم لكرة القدم، أكبر بطولات الدنيا وأكبر جمع لحدث بشري على الإطلاق. في أقل فترات عطائه ما زال يكتب التاريخ ويضرب الأرقام، ومع ذلك أرى أنه جائزة أفضل لاعب في المباراة يمكن كان برونو الأحق فيها بحكم صناعته للهدفين الثاني والثالث. أظن لازم المدرب فرناندو سانتوس يعتمد على رافائيل لياو كلاعب أساسي حاسم في المباريات القادمة. اللاعب برباعي في خط الوسط شفت ما منه فائدة كبيرة. المنتخب تحرر ولعب أفضل فتراته بالمباراة لما كانوا 3 في خط الوسط. طيب زي ما وعدتكم دائما متابعين الأعزاء الجبابرة بالمتعة والفائدة والجوائز الرائعة في فترة كأس العالم. يا الله ما أحلى حياة من يتابعني. معنويا كسب متعة المتابعة، وماديا بربح جوائز. برنامج وتطبيق ويسبر العنيف عاد إلينا بمسابقة توقعات طوال فترة المونديال، يوميا 10 رابحين بجوائز قيم من ضمنها آيفون 14 الجديد. ما خلصت، وقمصان موقعة إما مني أو من أحد المشاهير أو ربما أحد اللاعبين، ولا العديد من الجوائز الرائعة. ومش هيك بس، وعدوني إذا في إقبال منكم على المسابقة والتطبيق راح يطغوا في الجوائز الكبيرة. المشاركة بسيطة جدا، بس تتوقع مباريات اليوم التالي وتعلن النتائج بعدها بيوم مباشرة، وما عليك إلا بس تكمل المهام المطلوبة عشان ترسل التوقع. والمهام بسيطة بتقدر تكملها في غرفتك الخاصة وفي دقائق. شارك بحسابك وخبر أصدقائك يشاركوا عشان تزيد فرصة الربح، ويكفيك بس تجيب توقع صح وتدخل القرعة. وعلى فكرة بتقدر تفوز أكثر من مرة. ومش بس هيك، البرنامج عامل ثيم خرافي لكأس العالم، وفي كل مرة راح أعمل إعلان للبرنامج بيكون ضايف أشياء جديدة. وحاليا يوجد قسم
الخاص بالالعاب مع لعبه الاونو الشهيره. رابط تنزيل تطبيق ويسبر مثبت في خانه الوصف تحت وفي اول تعليق كمان. طيب ننتقل للقاء البرازيل وصربيا في المجموعه السابعه اللي انتهى 2-0 للبرازيل. كنت متواجد في المدرجات في مكان رائع في الطابق الخامس، الملعب سحرني كالعاده. هاي ثالث مباراه بحضرها فيه بالعموم والثانيه في كاس العالم. حضرت فيه كاس سوبر لوسيل بين الهلال السعودي والزمالك المصري في شهر 9 الماضي، يومها كان الافتتاح الرسمي للاستاد. وحضرت كذلك المباراتين اللي لعبوا فيه حتى الان في البطوله، الارجنتين والسعوديه والبرازيل وصربيا. اول معلومه لازم تعرفها هون انه في لقاء الامس ومن بدايه ما بدات الفيفا تحصي عدد الحضور بشكل صحيح ودقيق، فلقاء البرازيل وصربيا هو اعلى حضور جماهيري في تاريخ دوري المجموعات في كل بطولات كاس العالم عبر التاريخ. الحضور بلغ بالضبط 88,103 اشخاص. بتعرفوا كسر اي رقم قياسي اللي كان قبل يومين فقط بلقاء السعوديه والارجنتين اللي وصل فيه الحضور الجماهيري ل 88,012 شخص. يعني قطر تنافس نفسها تنظيميا من ناحيه عدد الحضور الجماهيري، وهذا كله مع حمله التشويه والاساءه الغربيه الاوروبيه والتقليل من استضافه قطر للمونديال. مونديال عربي بفخر. نرجع للمباراه ونحكي فنيا. البرازيل قدمت شوط اول متوسط وشوط ثاني مرعب خيالي بدون اخطاء وبالعلامه الكامله. في الشوط الاول البرازيل كانت افضل من الخصم الصربي بقليل، اكثر وصولا، سنحت لها فرصتين فقط واخطرهم كانت لرافينيا اللي ضيعها بغرابه شديده. شاهدت المنتخب الصربي يلعب بثقه بالنفس عاليه، وهو من نوع المنتخبات اللي بتغلب البرازيل، والبرازيل ما بتحب تلعب مع هيك منتخبات شرسه، بدنيا اقوياء جدا، تنظيميا ملتزمين حرفيا. ولكن لكل منتخب في العالم في نقطه ضعف، ونقطه ضعفهم هي الاخطاء الفرديه. قويين كمجموعه ومنظومه، بس كافراد تجد منهم الاخطاء والتهور والتسرع. لاحظت اعتماد الصربي الواضح باللعب على اطراف الملعب والاجنحه لثلاث اسباب ساذكرهم سريعا. الاول هو قوه الاجنحه عندهم بتواجد زيفكوفيتش وملادينوفيتش، ودعم القائد تاديتش المستمر لزيفكوفيتش على الجناح الايمن. السبب الثاني، نقطه ضعف البرازيل تكمن في الظهيرين دانيلو والكساندرو، مع انهم قدموا مباراه ممتازه، بس خطه صربيا هي استغلالهم كنقطه ضعف قياسا على مستواهم. السبب الثالث، تواجد راس حربه قناص في الهواء هو ميتروفيتش في مركز 9. ميتروفيتش يحتاج كره واحده صحيحه وهو سيتكفل بالباقي، بس كل هذا ما حصل. الرباعي الدفاعي البرازيلي تالق في الدفاع عن مرماه، القائد تياغو سيلفا وماركينيوس والظهيرين دانيلو والكساندرو. لا ننسى دور كاسيميرو الرهيب في خط الوسط في تكسير الهجمات والمسانده الهجوميه. لوكاس باكيتا كان وحش ويقاتل على كل كره، بس مشكلته كان يبحث دائما عن نيمار ويستجديه. نيمار بالمناسبه قدم مباراه اقل من متوسطه، خليني اكون اقصى شوي واقول سيئه، مع انه سبب في الهدف الاول بشكل غير مباشر، بس بالعموم كان دون المستوى. حاول كثير يراوغ بس فشل، تمريراته اغلبها كانت مقطوعه، وتر الاجواء شوي وشحن الامور. وهذا هو نيمار. المشكله انه اصيب بالكاحل كالعاده، اصابته الشهيره. شخصيا اتوقع اموره سليمه، ولو راح يغيب فسيكون عن لقاء سويسرا القادم وفقط، ولكنه لقاء مهم جدا. ننتظر تقرير الاصابه اليوم ونعرف. الحلو في المنتخب البرازيلي هو انه البدلاء لعبوا احسن من الاساسيين والله، باستثناء ريتشارلسون صاحب الهدفين. يخرب بيتهم البدلاء، اكثر سرعه ولياقه وتهديد ووصول سريع وكثير للمرمى الصربي. تيتي غير خط هجومه بالكامل وكلهم مرعبين، رودريجو ومارتينيلي وجابرييل خيسوس وانتوني تجبروا الرباعي في الامام. الحذر كل الحذر من البرازيل. صربيا عجزت عن مجاراة المهاره البرازيليه، وفازت المهاره على الشجاعه والقوه. وبالنسبه لريتشارلسون فهو رد على المشككين باحقيه فيرمينو عليه، وانا شرحت لكم ليش تيتي بفضل ريتشارلسون على فيرمينو، وقلت لكم اني انا مع ريتشارلسون على فيرمينو. نوعيه مهاجم مختلفه لدى البرازيل لا تشبه البقيه. فيرمينو بيشبههم ومهاري مثلهم، بس يفتقد لشراسه وقوه ريتشارلسون يجيد اللعب في كل مراكز الهجوم، وهو ما لا يجيده فيرمينو البطيء والذي لا يجيد اللعب على اطراف الملعب. ريتشارلسون سجل هدفين ليعادل جيرو وفالنسيا وفيران توريس وبوكايو ساكا ومهدي طارمي على صداره هدافي كاس العالم حتى الان. بالمناسبه البطوله حتى الان من دون اي حاله طرد، البطوله حتثبت فيها حتى الان 9 ركلات جزاء، وهذا رقم كبير جدا في اول جوله. 7 منهم تسجلوا وركلتين اهدروهم ليفاندوفسكي والفونس ديفيز. الحلو انه ميسي ورونالدو كلاهما سجل حتى الان في البطوله من اول جوله وبنفس الطريقه من ركلات جزاء. امر اخير بدي احكي عنه وركزوا معي مني. في حلقه الفوز التاريخي للسعوديه على الارجنتين قلت في الحلقه انا بس بدي افهم شيء واحد فقط. انا كنت في الملعب، لاعبين المنتخب السعودي اللي طلعوا امامي من الشوط الاول هم نفس اللاعبين اللي نزلوا الشوط الثاني، بس الاشكال مختلفه والاداء مختلف. شو السر اللي صار في غرفه تبديل الملابس؟ شو الوصفه السحريه اللي استخدمها المدرب هيرفي رينار ليقلب حال لاعبيه من حال الى حال؟ شو حكى لهم؟ وقد جاء الجواب. المنتخب السعودي طلع عنده قناه على اليوتيوب، وبعد كل مباراه بيومين او 3 بينزلوا كواليس ما حصل قبل وبعد واثناء المباراه. وبالامس كشفوا عن فيديو كواليس لقاء الارجنتين. على فكره حتستخدموا صوتي في افتتاح المقطع وانا بقول في احدى الحلقات الله يكون بعون المنتخب السعودي. الان انتم شوفوا بنفسكم هاي اللقطات الخاصه من قناه المنتخب السعودي على اليوتيوب، وشوفوا كيف الثعلب هيرفي رينار يشحذ لاعبيه ويضخ فيهم روح الحماس والثقه بالنفس والقتاليه العاليه، وشوفوا كمان دور القائد سلمان الفرج. اترككم مع هاي اللقطات الرائعه. احنا 11 عارفين ايش نسوي، ايش نطبق، كيف نوقف، كيف نضغط، كيف نهاجم، كيف ندافع، كل شيء عارفينه. وهذا الورق عندكم هنا، نشوف كل لاعب مع مين، الكورنر، في الهجوم، في الدفاع، كل شيء نشوفه. وانتهى، طلعنا هذا ما عاد يقدر يقول لكم ولا شيء. نسمي بسم الله، توكل على الله. يلا يا عيال. ميسي at the middle of the pitch, he has the ball, you stay in front of the defense.
كورة مع ميسي انت Tu want to Ali to go to marquer in the middle? تبغى علي يخرج يروح يغطيه ويضغط عليه؟ You are in front of the defense. You have nobody. He's going to follow. روح اتبع وقفل عليه. في النهاية أتمنى إنه هاللقطات يكون أثرها إيجابي مش سلبي على المنتخب اللي بيفوز على الأرجنتين قادر أن يسقط من بعدها المكسيك وبولندا. نزلوا تطبيق ويسبر لتربحوا جوائز قيم من خلال توقع نتائج مباريات البطولة. الرابط مثبت في خانة الوصف وفي أول تعليق. لايك للحلقة بدنا 500,000 لايك واشتركوا في القناة. أراكم على خير أصدقائي. سلام عليكم. إذا ما شفت حلقة المغرب ولماذا ألمانيا ستودع من دوري مجموعات وجبروت وقوة إسبانيا فهي هون.